ولكن الموت تاعها كان صعيب بزاف ويجرح. ونطلب من الشعب الجزائري يدعي لكل موتانا وكل موتى المسلمين. ما ندمتش اللي انا طفت بها وصارت لنا حادثه هذاك النهار، كنا طالعين في الدروج وكنت هذه la chaise roulante، كنا طالعين في اولا قد ما نعطيها حقها ما نقدرش نوفي لها حقها، لانه الوالدين سر رباني. نتذكر في العام اللي توفات فيه شفت الحصة تاعي وانا نتكلم على الموت تاع الوالدة، لما عز الدين الله يرحمه كان يبكي على الوالدة تاعو، وانا كنت نتكلم على الوالدة وهي كانت مريضه، كانت تشوف فيا وتبكي وراي مصوره في الصورة. الثاني لما رحنا الى البقاع المقدسة كما كنا نطوفوا، هذاك la chaise roulante، الكرسي المتحرك، كان راح يرجع اللور، كنا رايحين في زوج نموتوا، واذا به واحد الرجل هو من مصر العربية، نحيي ناس مصر وكل المسلمين، هو اللي سلكنا. قلت له علاش كنا كون غير رحنا هذاك النهار في هذاك العام اللي هي زادت عام وكانت حابة تموت معايا، يعني كنا رايحين نموتوا كيف كيف.